كريم إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء إن أحصيناه في إمام مبين. وذل مكان أصحاب قرية جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المشاهدين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ كي داير احوالكم؟ بخير وعلى خير. جمعه مباركه، تدخل عليكم الصحة والسلامة والتيسير، والله يرحم الموتى الجميع المسلمين يا رب العالمين. شنقول لكم البنات، اليوم الجمعة كما كتعرفوا كسكسو. مشينا من بعد ما شفتوا الفيديو ترحمنا على القبور وجيت للدار، درت واحد الطبيسيل ديال كسكسو داكشي الرفيع انا والصديقه ديالي. كما كتشوفوا هاد الفيديو هذا راه بالنسبة ليا مميز وشي حاجة زوينة بزاف. المهم البنات، بعد ما غنتغداو انا والصديقه ديالي ووليداتي، ناخذوا كسكسو نتغداوه مزيان وغادي نجمعوا الدنيا وغادي نخرج انا والصديقه ديالي نديروا واحد الدويره في مدينة فاس. تابعوا معنا الفيديو ان شاء الله. هنا البنات بعد ما درنا مزيان مشينا شي بلايص ما صورتهمش، دزنا الشارع ديال الحسن الثاني، دخلنا لواحد la restaurant غادي نطلبوا الماكلة. راكم عارفين البنات النهار ديال الكسكسو كيكون شويش ناقص، واخا كتغداي مزيان وكتاكلي مزيان من بعد ما كديري كويس ديال اتاي وهدم لك داكشي كامل. اللي كيستعمل اتاي كيستعمل، اللي كياخذ اللبن راه كياخذ اللبن. المهم البنات حنا خرجنا بكري شوية من بعد ما تسارينا وشنا شي بلايص مشيت لهم ما صورتش، منها دزنا لبرج فاس، منها مشينا لواحد البلايص ديال الملابس، ما صورتكم والو في داكشي. جوعنا، راكم عارفين اخوتي ملي كنتحركوا كنجوعوا. اقترحت لي الصديقة ديالي نمشيو ناكلو، قلت لها مرحبا. مع صديقتي كانت عندها صديقتها، معها صديقتها، صديقتها وصديقتها، ثلاثة اصدقاء. المهم اخوتي العزاز مشينا وجلسنا في واحد la restaurant، طلبنا الاكل. المهم هنا حنا كنتسناو الماكلة تجي. كما كتشوفوا من مورايا راه مازال الضو، مازال النهار، ولكن حنا هنا البنات راه على المغرب، راه قرب الظلام يطيح غير شوية على ما يجيبنا مول la restaurant الاكل والظلام هيطيح، هيولي الظلام يعني الليل. غادي نخرجوا ونتساراو واحد نديروا واحد الطله زوينة بالليل البنات. عاود تشوفوا معايا الاجواء ديال الليل، اجواء زوينة ورائعة، وتابعوا معايا الفيديو الا عجبكم الفيديو وجاكم زوين خفيف ظريف. ما تنساونيش من اشتراك و like و partage commentaire، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وتعاونوا معايا، الله يجازيكم بالخير. وغادي ان شاء الله دابا نحط لكم الفيديوهات اللي راهم عندي انا والصديقه ديالي، وغادي نبدا معكم بالجديد. تنتمنى من الله نفاجئكم بالجديد اللي غادي نعطيكم، سواء الجديد ديالي هيكون مميز، يكون فيه شي حوايج مفاجاة لكم، وكاين شي حوايج اللي يكونوا مستفيدين تستافدوا منهم ونستافد منهم حتى انا. وكنتمنى القناة ديالي تكبر وتزيد تكبر بكم، بلا بكم ما ساويه والو. انا غير عندي واحد الاصدقاء، واحد الناس عزازين عليا هنايا في هاد القناة اللي متبعيني وكيعرفوا اخباري، وكنعطيهم مرة مرة فيديو. يعني انا عاد نتحمس ونوض كما كنت في الاول. ليش ما جات. بغيتو ندابز ندابز، بغيتو نضحك نضحك، بغيتو نقول لكم الواقع نقول لكم الواقع. وكنشكر الناس اللي متبعيني واحد بواحد بواحد. شكرا لكم بزاف بزاف، راكم عزاز وغاليين والله العظيم. عندي ظروف خاصة غادي نفاجئكم بها ان شاء الله، غادي نقول لكم علاش راني غبرت. وكنتمنى لكم السرور والهنا والتيسير ورزيق نتوما وليداتكم كاملين. واللي مات في هاد الفاجعة اللي وقعت ديال الزلزال، الله يرحمهم وتبعنا بهم مسلمين يا رب العالمين. المهم ما كيجيكش ديري المونتاج وتحطي والناس مأزمه والناس المهم راكم عارفين. وتنشكر التحية من هذا المنبر الناس اللي متبعيني كاملين، شكرا لكم بزاف بزاف. وام ملك مازال حاضره، وان شاء الله غادي نجي معكم بالجديد وغندخل معكم صاروخيه، كي قالت صاروخيه، اللي بغيتوه نديرو معكم نديرو معكم. ولكن كاين واحد المفاجاة في الطريق ان شاء الله، تابعوا معايا الفيديوهات ديالي وفرجه ممتعة. الى فيديو قادم ان شاء الله، وشكرا لكم والهلا يخطيكم، وبلا بكم ما سوى والو. وما تنساوش من البصيمه ديالكم. شكرا.